السلام عليكم ليكيب. اليوم جيناكم فيديو جديدة avec تولك فرنش لاسونس، بتجربة جديدة، موتيفاسيون جديدة، حماس جديد، تحفيز جديد مع شخص جديد، نوفو كاماراد كي سابيل هشام، باش يشارككم التجربة تاعو في الباك رغم الإعاقة تاعو. الخير عليكم ولا صباح الخير عليكم، تو ديبون الوقت اللي راح تشوفوا فيه لا فيديو. ما نطولش عليكم في لا بريزونطاسيون. بون مرحبا بكم اون اوتر فوا في لاشين يوتيوب ديالنا. بون ماشي ديالي مي جو سي كو سي لا بروميير فوا راح تسمعوا هاد لا فوا في لاشين يوتيوب، ان شاء الله ما تكونش لا دانيير فوا. الى عجبكم سي ميمو. بون جو ميكسكوز ديجا بور لي جون اللي يحوسوا على لا فيديو، يحوسوا على لا بيرسون اللي راهي تهضر شكون. essayez de concentrer beaucoup plus على واش راح نهضر اكثر من اللي شكون راه يهضر، باسكو جوري بيان ايمي فو فير اون فيديو وين تقدروا تشوفوني، مام انا ماذا بيا نولي ستار مي كاين دي بروبليم تكنيك. ان توكا ما يهمش. فوالا ما جيتش نهضر لكم اليوم، ما جيتش نهضر لكم على واش مداري تهضر لكم هدى. participé passé, texte historique, texte argumentatif, des trucs comme ça. Hadak c'est son domaine, elle est plus expérimentée que moi ou elle sait mieux faire ça plus que moi. Où je dis نهضر لكم هنا beaucoup plus, c'est motivation. C'est il faut avoir le bac. Pourquoi on doit avoir le bac? Pourquoi le bac c'est une obligation? Bon, je me présente déjà. Hicham, master de didactique université d'Alger 2, didactique des langues étrangères. هذه تلحقوا لها مور ما ديروا ليسونس فرونسي. وي انا درت ليسونس فرونسي، دونك تقدروا تقولوا بلي نقدر نهضر لكم في السوجي تاع هدى وكذا، بصح لا خليها لها هي عيطت لي على جال عفسه واحد اخر. بون موتيفاسيون، علاش on doit avoir le bac? Bon premièrement, pourquoi c'est moi qui dois vous parler على هاد العفسه؟ Et ben pour vous donner du courage. علاش du courage? Parce que je suis un non-voyant. Un non-voyant, autrement dit مكفوف، où j'ai eu mon bac, au rani en master 2, où je vais Inch'Allah faire la soutenance d'ici je ne sais pas combien, parce que là il y a le coronavirus et tout ça. Donc ماشي غير نتوما اللي راكم influencé، كامل رانا affecté وكامل رانا مهلوكين. Mais soyez sûr, vous êtes une génération historique, parce que je crois que c'est la première fois en Algérie اللي حيجوزوا الباك في سبتمبر. Donc واو. Donc باش تخلوا هاد لا جينيراسيون فريمون historique، soyez nombreux وطلعوا لنا النسبة au moins تكون عفسة تفرح في 2020. Bon, en tout cas, voilà. Donc j'ai réussi à avoir le bac, alhamdoulilah ya rabbi, mais j'ai beaucoup galéré. Mais جيت نقول لكم كيفاش j'ai réussi à avoir le bac. ما راحش نقول لكم ريفيزيت وستريسيت ونط صباح في ربي نو، راح نقول لكم برك باللي au début je n'avais pas le choix. ما كانش عندي لو شوا، كان عندي شوا واحد، يا نجيب الباك يا نجيب الباك. علاش؟ باسكو جو سوي ان نون فويون، دونك ما عنديش دوطخ اوبسيون كي نكمل قرايتي باش نقدر نصيب ان بون بوست، باش نقدر نخدم وباش نقدر نكون اوتونوم في حياتي. ما نقدرش نحبس قرايتي ونروح بار اكزومبل نخدم في بيتزيريا ولا نخدم في شونتي، ولا ما كانوش عندي هاد لي سوليسيون. دوكو نقدر نقول لكم هذه نعمه من عند ربي سبحانه. دونك سي غراسا هاد العفسه قدرت نكمل ونجيب الباك ونلحق وليسونس اي تو سا، ودوك راني ماستر 2 وان شاء الله نسوتنيو. بون ما تسقسيونيش راح ندير دكتوراه باسكو جو بونس با، مي ما يهمش، عندي دوطخ بروجي ان شاء الله يا ربي. كيسكو جو فولي دير فوالا. دونك هذه هي. دونك نتوما تاني واش بارل بوكو بليس او غارسون، بوكو بليس او غارسون، باسكو لي في سون ما شاء الله عليهم امبيسيوز ويحبوا يقراو ويحبوا يكملوا. جينيرالمون سو سون لي غارسون اللي يحبسوا لي زيتود على البكري، و selon des statistiques scientifiques prouvées en plus, surtout en Algérie. Parce que علاش le garçon يلحق à certain âge 17 18 ans يولي يشوف الخدمه، يولي يخدم في شونتي نهار يجيب 200,000، يخدم في بيتزيريا نهار يجيب 150,000، يقول لك فوالا بوركوا علاش نقرا انا كاين دراهم. مي سوا سور مون شير بوتي فخير باللي يلحق واحد النهار ديسي 12 13 14 ans تلحق 30 ans تصيب روحك ما كان حتى خدمه، ما كان اسيورونس، ما كان والو، تو ريغريت القرايه. بون القرايه ما راحش تكون على جال الخدمه وعلى جال لاسيورونس، راح تكون على جال عفايس واحد اخرين، راح تكون على جال المكانه ديالك كشخص انت في المجتمع هذا، راح تكون على اساس على جال لوتيليتي ديالك، المنفعه ديالك كشخص في هذا المجتمع. نعاود نوليو لهاد النقطه ومن بعد ان شاء الله. دونك جو سي كو كاين دي غارسون راح يقول لي اوف اللي قرا واش دار،
شفناهم قراو قعدوا في الحيطان، وي سي فري شفناهم قراو قعدوا في الحيطان، وشفنا دي جون الله يبارك عليهم خدموا صغار وداروا تجاره صغار ونجحوا. اوكي هذه عفسه ما يختلفوش عليها زوج. مي لو بتي بروبليم كي سبوز سي ك ايماجيني جوست دو كوميرسون. اوكي زعما نحكموا مارك زوكربيرغ اللي il se considère comme un commerçant quand même. Oui c'est un commerçant. ونحكموا بيل غيتس ونحكموا جيف بيزوس تاع امازون ونحكموا دي تريك تعرفوهم ودي زيكزامبل بور لا ماجوريتي تاع لي جون تاع دوكا صراحه نحكمهم. واحكم لي جو نسي با انايا شكون نجيبوا ليك كوميرسون ما على باليش ان توكا ما كاش دي كوميرسون معروفين وماشي قاريين هاو البروبليم. المهم كاينكم دي كوميرسون جو نسي با عنده ارض فلاحها هكذا من الله يبارك ما شاء الله. وشنو هاد الزوج ما نقدرش تحطهم في ميزان واحد ميم سي لي دو عندهم دراهم. اوكي مي امبوسيبل تحطهم في ميزان واحد باسكو هذاك il est cultivé il est intellectuel يقدر يقابل عنده ان بون باجاج وين تحطو يجي. دونك ابار لو كوميرس ديالو ابار شطارتو في الكوميرس اي تو سا يقدر يلحق وين يعطي يكون باجاج ويكون كيما يقول لك سيغتان كونيسونس اللي تخليه يقعد ويحضر دي كونفيرونس ويحضر دي كونغري ويرمي كلمته في كل كيما يقول لك في كل مضرب. في البوليتيك تلقاه، في ليكونومي تلقاه، في لا كومونيكاسيون تلقاه. اي سي بيان ديتر كوم سا. باغ كونطخ لو كان تكون ان كوميرسون تربح دراهم و تو نسي ريان في هاد الدنيا اي بان il est temps de se poser la question pourquoi on est là وعلاش جينا لهاد الدنيا هادي. سي فري وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون مي فضل العالم على العابد كفضلي على ادناكم. هذه الرسول صلى الله عليه وسلم قالها. دونك راكم تشوفوا ان النعمه الكبيره ولا الفضل الكبير اللي حطوا ربي على العالم حتى اكبر من العابد، لانه العالم يفيد الامه العالم يفيد الامه كومبلي، العابد يفيد نفسه. بون نقولوا هذه النقطه ومن بعد علاش لازم نجيب الباك. على بالي بلي كاين دي جون راح يقولوا لي اوف نو ديزولي سي لا سينتيز فوكال تاع البي سي ديالي، وديزولي تاني على لا كاليتي دو سون الا جات شويه مغمومه باسكو راني نونجيستري بالونجيسترور فوكال تاع البي سي. فوالا دونك نعاودوا لي السوجي ديالي. كاين دي جون راح يقول لي اوف فوالا واش فيها لافاك ويا ريان وشفناهم تو سا. وي لافاك يا ريان مي نو ما تقولش لافاك يا ريان. لافاك مهما تكون يا ريان مهما تكون غيان لافاك راح تمد لك اون اكسبيريونس اللي راح تزيد لك في راسك، اللي راح تعلمك، اللي راح تخرجك راجل، اللي راح تردك طفله باسكو راح تشوفوا بزاف دي تريك بزاف اون دور دو القرايه بيان سور. وفي القرايه ماشي كاع لي فاك ماشي ملاح وماشي كاع لي سبيسياليتي ماشي ملاح. سي اتوا تشوازير، سي اتوا ما تولي بيدك مور الباك تولي انت هو مسؤول على مصيرك. دونك سي اتوا ديسيدي. بيان سور الا ما عجباتكش القرايه في الجزائر تو سا عندك لي شوا تقدر تخرج برا. وي تقدر تقول لي الباك ديالنا ما يستعرفوش به، نقدر نقول لك عندك الحق مي باك بلس 1 يعني باك بلس اون اني في لونيفرسيتي سا تو دونغا لي شونس باش تنسكري في كومبوس فرانس باش تقرا في فرنسا ولا فيزا ديتود الامريكان فيزا ديتود الكندا فيزا ديتود لا بلجيك وكاين بزاف دي تريك. دونك سواي جوست امبيسيو وديروا هدف لحياتكم وديروا كيما يقول لك اون شوز تلحقوا لها ان شاء الله. اوكي دونك ما كان له تبدوا لنا لي زيكسكوز وتقولوا لنا باللي في لافاك ما فيها والو ولا الجزائر ما درنا والو ولا نو كي تجيب الباك ان شاء الله يخرجوا لك دي بون سبيسياليتي ويخرجوا لك دي بون زوفر اللي انت ما تكونش تامن فيهم. بار كونطر لو كان ما تجيبش الباك تحبس غير في لي تروك هذوك واش يعيطوا لهم لي تروك تاع تياس اللي ديجا تياس وراح تجوز بالباك دوكا يعني يزيد لها عام عامين. لا ماجوريتي تاع تياس ديجا راهم بالباك وكاين كالك تكنيسيان سوبيريور كالك تروك اللي زعما تخرج فيهم تكنيسيان سوبيريور اللي يقبلوك بالتلميذ. مي نو ايكوتي طونك لحقنا العين نشربوا اون بليس الباك يفرح والدينا. دونك ما كاش عفسه كيما هادي ما كاش عفسه اكثر من هادي. الباك شوف مالغري كي لي تريكي مالغري كو انا نقولوا بلي الباك سي بوليتيزي في الجزائر تو صا بصح الشارم ديالو مازال الوالدين يفرحوا به. دونك ان تري بو كادو تقدروا ديروه لوالديكم سي افوار لو باك اي اونكور بلوس افوار لو باك افيك مونسيون ان شاء الله يا ربي علاش لا. بون دونك سويي جوست امبيسيو وقولوا بلي في الدنيا هادي يا نجيب الباك باسكو وي جو سي على بالي بلي جو بار توجور او غارسون باسكو لي في الله يبارك بون ميم لي في يقدروا يقولوا نتزوج ونحبس بون هادي من بعد نهضروا عليهم. مي لا ماجوريتي دي في الحمد لله يا ربي ils sont
فريمون كيما يقول لك elles sont ambitieuses وعلى بالهم واش راهم يديروا لا ماجوريتي يكملوا قرايتهم. لا بروف في كلاستي انايا دوكا او ماستر 2 رانا واحد 50 بيرسون 48 دو راهم رابحين لنا 48 زوج. لي غارسون ما كوميم الي بوجي فو شويه عباك رانا قلال في اليونيفرسيتي غطاونا ومن بعد تقولوا علاش يدونا لي بوست وعلاش لا كوميم واحد ما يكذبش راهم غاشي الله يبارك. حنا تاني ماناش رانا بريسك انتروفابل في اليونيفرسيتي دونك بوجيو شويه ليكيب بوجيو شويه وربي يوفق ان شاء الله. دونك جو بارل توجور او غارسون باسكو لي غارسون هما اللي عندهم هاد لو تريك تاع نحبس قرايه. لو بلوز امبورطون سي الكوميرس لو بلوز امبورطون سي الدراهم. وي سي بيان دير دراهم خويا ربي يوفقك ان شاء الله. كيما يقول لك العبد القوي خير من العبد الضعيف. مي ماذا بيا تكون قوي في كل جهه قوي في دراهم قوي في عقلك. وانسان قوي في عقله وقوي في دراهمه ماشي كيما انسان قوي في دراهمه برك. وانا عطيت لك لي زيكزامبل تاع من قبل تقدر تشوف وين لحقهم عقلهم وين لحقتهم قرايتهم باش داروا دراهم. ومن بعد سي اتوا تشوازير عندك جا باركور مازال يستنى فيك مور الباك نتايا تخمم. المهم تجيب الباك اوكي سي لو بروميي با فير اون بورت معمره بلي زوبستاكل سيرت مي معمره ثاني بلي بون شوز. اي il faut être vraiment positif et essayer de voir le verre à moitié plein ماشي à moitié vide. اوكي اون بليس دزاير صدقوني ما راحش تديفلوبا غير بلا جونيس ديالها سوا حنا ولا نتوما اللي راكم جايين مورانا. اوكي دونك سواي ماكسيموم انتيليكتويال سواي ماكسيموم كولتيفي باش ما يكلخوها لكمش باش تعرفوا وين راكم تدوروا باش تعرفوا وين تحطوا رجليكم pour que ne soyez pas que des consommateurs كيما رانا حنا كامل pour que vous soyez inchallah des créateurs et des créatrices. Voilà, على بالي يا دي فيمينيست حيزعفوا باسكو نهضر بزاف مع لي غارسون مي سي جوست كو سي ان فينومين كي توش فريمون لي غارسون هما اللي يحبسوا اي تو سا. بون revenons à notre sujet تاني واحد اخر. بون un autre sujet que je veux parler. Imaginons que on va échouer ما نجيبوش الباك وبعيد الشر وهذه ما نتمناهاش. ce n'est pas la fin du monde. اوكي سي جوست كو بالك ربي سبحانه حب لنا باللي اوليو اللي نجيبوه بديس ونخيروا سبيسياليتي نتميزروا فيها كاع حياتنا نعاودوه ونجيبو 14. دونك ديروا ثقه في ربي سبحانه. سواي كونفيون اوكي وكيما قلت لكم نهار اللي تحطوا شوا واحد يا نجيبوه تجيبوه. دونك هذه كونوا متاكدين منها وكيما صارت لي تصرا لكم باسكو جافي با لو شوا. وي سيرت سي اون بريسيون اي تو سا منا مي سي اون بريسيون بوزيتيف. سي اون بريسيون اللي تقدر تعاوني نافونسي. سي اون بريسيون و سي ان ستريس اللي يطبعني للقدام ماشي اللي يبلوكيني ماشي اللي يخليني مستاغني. دونك هذه لازم تفهموها. دونك نهار اللي تقول بلي عندي ان سول شوا يكون عندك بلوس دو كاباسيتي بلوس دو دينيرجي سورتو ومخك يولي فونكسيوني بيان غير على هذاك لو بوت باسكو سي طون سول تروك اللي لازم ديرو. troisième chose ou la dernière ou la plus importante علاش لازم نجيبو الباك سي باسكو لازم نعرفوا قيمتنا في الدنيا هذه. نهار اللي نجيبو الباك اي اون اورا بوكو ديكسبيريونس ا فيفر يكونوا عندنا بزاف دي تريك نعيشوهم بزاف بلوس كو فو ليماجيني. فرانشمون لا فاك ولا لو دومين تاع étudiant c'est plus vaste que le domaine تاع élève. Le domaine تاع élève c'est beaucoup plus c'est les enseignants qui vous guident et tout ça mais à l'université vous serez un peu responsable et tout ça donc راح تتعلموا بزاف عفايس راح تعلموا بزاف عفايس. parmi les choses راح تتعلموهم وقبل ما تعلموهم حنقولهم لكم le dernier de vos soucis ça sera les notes. إلا وليتو فريمون مور و فريمون ماتور في عقلكم ça sera le dernier souci باسكو على بالكم بلي لي نوت جينيرالمون في الجزائر يمدوهم باسكو سو فورم دومور اي تو سا كل بروف وكيفاش. مي لو كان تقدر تحط لانفورماسيون في راسك وتقدر تقابل بها وتهدر بها وتمشي بها وتنشرها وتفهمها للناس واحد اخرين صدقني وصدقيني بالله لا نوت تولي ما تهمكش. دونك علاش لازم تجيب الباك؟ على بالي بلي حتقولوا لي راك كونتراديكتوار باسكو ما لازمش لا نوت ما تهمش بصح لازم تجيب الباك. نو الباك سي ان ديبلوم كي فا سيرتيفيي تا ريوسيت. بون من بعد سي دوطخ شوز كاين اللي يجيبوا الباك كيما حنا نقولوا كاين لي فو كومبيتون اي لي فري كومبيتون. بون هذا سوجي بزاف طويل نصروا فيه كاش نهار. دونك جيسبر كو فو سويي بارمي لي فري كومبيتون. لي فري كومبيتون هما اللي عندهم ديبلوم وعندهم لي كونيسونس. دونك ان شاء الله يا ربي يكون عندكم ديبلوم وعندكم لي كونيسونس. علاش؟
لازم يكونوا عندكم لي كونيسونس. وعلاش لازم تجيبوا الباك وعلاش لازم تنجحوا في حياتكم. راني قلتها لكم، فضلوا العالم على العابد كفضل على ادناكم. وصافي با دير كو راح تولوا كامل علماء، مي سي جوست كو صافي دير كو كل واحد راح يسيب بلاصتو في الدنيا هذه، كل واحد راح يولي اوتيل. وهذه صدقوني بالله هذه هي اساس وجود الانسان، l'utilité. Pardon pour l'interruption, c'était ma mère qui me parlait. En tout cas, قلت لكم الفايدة وراس المال سي لوتيليتي. بوركوا راني هنا، علاش انا راني موجود في الدنيا هذه. ماذا بيا انا كامل تنجحوا وتقراو وتلحقوا اسرت مومو وين يقولوا الله يرحمه فلان قرا عباد، قرا جيل، الله يرحمها فلانة قرات جيل، الله يرحمه فلان، الله يرحمها فلانة دواو جيل. كل واحد في لا سبيسياليتي ديالو، كل واحد فواش يقدر. قد ما تكون اوتيل في الدنيا قد ما راح تموت، قد بون شي تموت يعني، قد ما راح تلحق اسيرتا مومون وكي تجي تموت تولي ساتيسفي على روحك، تولي راضي، تولي تقول الحمد لله يا ربي جي با باسي ما في هكذاك برك ناكل ونشرب ونرقد. جي باسي اون في اكستراوردينير، جي ريوسي، جي ايشوي كوم تو الموند، جي رياليزي كالك شوز اللي تخلي الناس يهضروا عليا. نهار اللي تمشيو بهاد لو بوت كرويي موا راح تحبوا الحياة، راح تحبوا لي زامبيسيون، راح تولي عندها معنى حياتكم. وراح كل ما تنوضوا كل ما تسيو ترياليزيو، كل ما تنوضوا كل ما حتديفيو روحكم، كل ما حتقول فوالا اليوم جو ريليف سو ديفي، اليوم ça sera une journée spéciale، اليوم je vais apprendre ça، غدوة je vais apprendre ça. donc chaque jour يولي عنده معنى في حياتكم. mieux que يولي عندكم معنى واحد لا في الجيريان تزوج ودير دار ودير طوموبيل. نو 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 نو، ما نتمنى لكمش تكونوا هكذاك. والحمد لله يا ربي جو سي كو الجيل هذا كسوا ديالي ولا اللي راهو جاي مورايا ولا نتوما ولا جو سي ما راكمش تخموا هكذا. سي فو فولي فريمون كيما يقول لك laissez votre trace dans la vie، commencez d'abord par avoir le bac ويرحمها ربي ان شاء الله. chacun il va être utile dans sa spécialité، chacun يدير واش يقدر. هذه كيما يقول لك لا dernière chose اللي نكمل بها، لو dernier conseil اللي نكمل به، c'est apprenez à être utile.